اهلا بيكم في حلقه جديده من اومنيفيرس ووتشر. احنا عارفين ان شخصيه جوست هتظهر في فيلم مارفل الجديد ثاندر بولتس. لذا النهارده هنستغل الفرصه ونتكلم على جوست في الكوميكس، ناخد فكره عنها وعن قدراتها. جوست هي شخصيه تبع مارفل كوميكس، اول ظهور ليها في الكوميكس كان في شهر مارس سنة 1987. الكلام ده كان في العدد رقم 219 من سلسلة الكوميكس ايرون مان على ايد الكاتب ديفيد ميشيليني. مبدئيا جوست في الكوميكس مش واحدة زي الفيلم، لا هو واحد مش معروف اسمه، مفيش معلومات كتير عنه، بس في رواية غير موثوقة بتقول ان هو كان مهندس بيانات شاطر جدا في شركة اي تي ضخمة للغاية. اخترع حاجة اسمها الجوست تك. ده بروسيسور بيتحول تدريجيا للحالة الغير ملموسة قبل ما تزيد درجة حرارته، بتخزن عليه قدر كبير جدا من البيانات. الموضوع ده بيؤدي ان مديرين الشركة بيبقى عندهم ثروة كبيرة جدا. حبيبته بتموت فبيخش في اكتئاب. بعد كده بيحقن نفسه بالجوست تك، بيتصل بأنظمة الشركة، بيعرف ان حبيبته اللي ماتت دي كانت مزقوق عليه من قبل مديرين الشركة عشان يحب الشركة اكتر ويطلع لهم الجوست تك في اسرع وقت. هي بتبتزهم عشان تاخد فلوس اكتر فبيقتلوها. هو بينجو من محاولة اغتيال بسبب الجوست تك اللي في جسمه. بعد كده بيطلع لمديرين الشركة بيقتلهم واحد ورا التاني. بيمسح اي حاجة ليها علاقة بتاريخه او الماضي بتاعه، بيسمي نفسه جوست. بيبقى مخرب مناهض للرأسمالية، بيدمر اي مؤسسة اقتصادية او سياسية هو شايفها قمعية. بعد كده هو بيأجر خدماته وبيشتغل لحساب الغير، زي ما عملت شركة روكسون اللي طلبت مساعدته في افلاس شركة تانية عشان عايزين يستحوذوا عليها. بيجي توني ستارك بيشتري الشركة دي، هو بيحاول يدمرها بس ايرون مان بيمنعه. الموضوع ده بيضايق جوست جامد جدا لدرجة ان هو بيتوعد بالانتقام من توني ستارك ومن ايرون مان عشان هو ما يعرفش ان الاتنين واحد. توني ستارك بياخد التهديد ده على محمل الجد لدرجة ان هو كان بينام في البدلة بتاعته عشان هو مش عارف جوست ممكن يظهر امتى، ممكن يظهر له في اي وقت واي مكان. بعد كده بنشوف ان شركة روكسون بتبقى متضايقة جدا ان جوست اخد موضوع ايرون مان بشكل شخصي، فبيعينوا قاتل مأجور اسمه سباي ماستر عشان يموت جوست. سباي ماستر بيتنكر في شكل توني ستارك عشان هو عارف ان جوست جاي يموته، بيعمل له كمين كان على وشك ان هو يقتله. بيجي توني ستارك وبينقذ جوست. بعد كده بنشوف ان جوست بيعمل مقلب في سباي ماستر، بيديله جهاز وبيقول له ده هيخليك تعدي عبر الجدار. بالفعل ده اللي بيحصل، وبعد كده بيشيل منه الجهاز ده فبيتجسد في الحيطة وبيموت. توني ستارك بيتضايق جدا فبيقرر المرة دي ان هو اللي يهاجم جوست. بيعمل له كمين بيبقى فيه جنريتور، اول لما بيقرب منه جوست ده بيتداخل مع ميزة التخفي اللي عنده، بيكون عايز يدمر الجنريتور. درجة حرارته بتزيد جدا، الأرض من تحته بتدوب وبيختفي. توني ستارك بعد كده كل اللي بيلاقيه منه هي بقايا البدلة المحروقة. هو بيهاجم بعد كده شركات جاستن هامر، فهامر بيلجأ لتوني ستارك بيقول له احنا المفروض نتحد مع بعض عشان نخلص من جوست ده. ايرون مان بيخش في معركة قصاد جوست وبينجو بصعوبة. بنشوف ان جوست بيهاجم هامر، بس هامر بيكون عنده تقنيات دفاع خاصة بيه قصاد قدرات جوست بيبقى متضايق جدا ان هو معرفش يقتله وبيتوعد بالانتقام من هامر هو كمان. بعد كده بنشوف ان كينج بن بيعينه في مهمة ان هو يسرق اسرار عملية شركة روكسون الخاصة بتصنيع الفايبرينيوم ويدمر لهم العملية بتاعتهم. بيخش في معركة قصاد بلاك بانثر وقصاد سبايدر مان. بعد كده بيخش في معركة جديدة قصاد ايرون مان وبيتغلب وبيتقبض عليه، بس مش بتتعرف الهوية بتاعته، بس هو بيهرب بعد كده. نورمان اوزبورن بيجنده فريق ساندر بولتس، بيديله تعليمات ان هو يقتل بلاك ويدو وسونج بيرد، بس هو بيخالف التعليمات دي وهو وزمايله بيساعدوهم على الهرب. هو ما كانش بيحب اوزبورن، هو شايف ان هو بيمثل كل حاجة غلط في المجتمع الامريكي من دمج للقوى السياسية والعسكرية والرأسمالية، وكان بيحاول على طول يحبط مخططاته دي من داخل الفريق. بعد كده بنشوف ان توني ستارك بيعمل عملية على دماغه عشان يخش في غيبوبة ومحدش ياخد الأسرار اللي عنده. في واحدة اسمها مدام ماسك بتستعين بقدرات جوست عشان تموته. هو بيحاول يقتله مرتين وبيفشل. بعد كده بنشوف ان زمايل توني ستارك بيعملوا ريبوت لدماغه، هو بيفوق وبيعرف يتغلب على جوست. بيبقى عضو فريق ساندر بولس الجديد بقيادة لوك كيج. توني ستارك بيقابله وبيقول له بص يا جوست، انا دلوقتي شركتي صغيرة ومستقلة مش زي الشركات الشريرة اللي انت عايز تدمرها. جوست بيقتنع وبيقرر ان هو يسيب توني ستارك وشركاته في حالهم. بعد كده بنشوف ان ويلسون فيسك بالاضافة لبارون زيمو بيبقى عندهم مخطط ان هم يتخلصوا من البنشر نهائيا عن طريق ان هم يعملوا نسخة جديدة من فريق ساندر بولتس. بيجيبوا مجرمين كتير من ضمنهم جوست. المخطط ده بيفشل، فبنشوف ان فيسك بيطلب من جوست ان هو يموت بارون زيمو. جوست بيدي زيمو فرصة ان هو يهرب، بيقول له سيب المدينة. زيمو مش بيعمل كده فبيبقى مجبر ان هو يموته. بعد كده هو بيعرف ان شركة روكسون بتحمل الوعي بتاع حبيبته اللي ماتت على شريحة كمبيوتر. شريحة الكمبيوتر دي دلوقتي مع واحدة اسمها موني ستون، بتبتزه ان هو يشتغل معاها عشان يعملوا حاجة كده عبارة عن حياة رقمية بعد الموت.
بيشتغل معاها شوية، بعد كده بيخونها لصالح فريق سترايك فورس، بياخد الشريحة اللي فيها وعي حبيبته وبيهرب. احنا دلوقتي ممكن نتكلم على قدراته. هي قدراته البدلة بتاعته متصممة للتخفي عن طريق استخدام تقنيات الإخفاء وعدم الملموسية. بيقدر يعمل كده برضه للأشياء الأخرى، مش بس هو. القناع بتاعه فيه شرايح إلكترونية بتسمح له بالتحكم العقلي في قدراته. برضه فيه جهاز إرسال واستقبال، عنده القدرة على الطفو، بالإضافة إن هو بيعمل إلكتروبلاستس، ما يقدرش يبقى غير مرئي وغير ملموس في نفس الوقت. هو خبير في علوم الكمبيوتر، بالإضافة إن هو أستاذ في استخدام الأسلحة النارية، مخترع موهوب، هو اللي صمم كل الأسلحة بتاعته. احنا دلوقتي ممكن نتكلم على ظهوره في الأعمال الفنية. بالنسبة للمسلسلات فهو ظهر في مسلسلات الأنيميشن سبايدر مان، افنجرز اسمبل، ايرون مان ارمورد ادفنتشرز، وظهر في 5 ألعاب فيديو جيمز. بالنسبة للأفلام ففي نسخة أنثوية منه ظهرت في عالم مارفل السينمائي الام سي يو في فيلم انت مان اند ذا واسب سنة 2018. النسخة دي كان اسمها افاستار، قام بالدور بتاعها الممثلة هانا جون كامان، وهي ان شاء الله هتظهر في فيلم ساندر بولتس سنة 2025. بس كده، دي كانت حلقة سريعة اتكلمنا فيها على جوست في الكوميكس. انا عايزك دلوقتي تقولي في الكومنتس انت متحمس لفيلم ساندر بولتس ولا لا. احنا الحلقة الجاية هنتكلم على حاجة جديدة. لغاية الحلقة الجاية ما تنساش تعمل لايك وشير، ولو انت مش عامل سبسكرايب اعمل، وما تنساش تضرب الجرس.